السلام عليكم. اليوم لا لوسون 14 14 غادي نديرو اليوم، غادي نهضروا على شي حاجه تري امبورطونط. داكشي اللي درنا في الاول مهم، ولكن وصلنا لدابا لشي حاجه اللي غتبدا تكون انتريسونط. الا طعنتو شويه في الاول ما تخافوش، دابا غادي تكون زوينه بزاف. غنهضروا اليوم على لي كونديسيونيل. لي كونديسيونيل سي فير دي شوا، فير دي شوا دون لو بروغرام. هادشي علاش كاع البروغرام يدار باش يدير لي شوا. بحال دابا الا كانت هاد لا فاريابل لو نون ديالها كبر، بحال دابا لا فاريابل ديال السالاري، لو سالير ديال شي واحد كتر من 2000 درهم، tu vas lui demander plus de taxes par exemple. غتشارجيه، غادي تحسب عليه 15%. الا كانت لا فاريابل ديال لو سالير كتر من 5000 درهم، غتشارجيه 25% ولا 40% دو تاكس. سكيفاه هادو هما لي بروغرام اللي تيداروا باش تيخدموا لي تاكساسيون، باش تيخدموا كلشي. هادشي علاش كاع لا بروغراماسيون انتريسونط، لان يمكن لورديناتور يدير ان شوا اوتوماتيزي، يدير ان شوا كل مره على خاطرو. هادشي اللي غادي نتعلموا اليوم. ولكن قبل ما نتعلموا لي كونديسيونيل وكومون فير دي ديسيزيون، خصنا نعرفوا شي حوايج. عقلتوا شنو قلت لكم قبيله؟ قلت لكم هادي باغ اكزومبل لاج سي اون فاريابل، وتنديروا فيها هاد لا فالور 5 تدخل في هادي. هاد لو سين هذا سي با ايغال في البروغراماسيون في بايثون، سي با ايغال. ايغال سي كوم سا. الا درنا بحال دابا 4 ايغال 5، لورديناتور غادي يخرج لنا فو، سي فو، سي با فغي. الا درنا 5 كبر من 3، لورديناتور غايقول لنا فغي، غيخرج لنا فغي. فوالا. المهم خصكم تعرفوا هاد لو سين هذا سي ايغال، هو ايغال هو لو سين ايغال اللي تنعرفوا حنا في الماتيماتيك نورمال. كيف الا درنا كاين بحال دابا الا درنا جوج صغر ولا ايغال من 3، اسكو سي فغي او سي فو؟ تخمم فيها واحد 20 سكوند. جوج قل ولا ايغال من 3، خرج لنا فغي. فغي. ولا درنا 14 كبر من 20 ولا ايغال من 20، شنو ظهر لكم؟ فو. فوالا، هادشي خص الواحد يعرفو. دابا غادي نديرو لي كونديسيونيل. لي كونديسيونيل هي if بالانجليزيه. if هي الى. if 5 est égal c'est if la variable x égale à 5، تدير هاد النقط هادو هنا، وتدير شنو بغيت لورديناتور يطبع لينا هاد الجمله هادي سي لا، يقول لنا x égale à 5. هادشي اللي بغيت يطبع لنا. وهاد لا فاريابل هادي x ملي غنجيبوها من x égale input. عقلتو على input اللي درنا لا فونكسيون اللي درنا، وغتسولو donne-moi le nombre s'il vous plaît. donne-moi le nombre. ok. غادي نشوفو البروغرام ديالها. اوكي، حنا غنشوفو دابا هاد البروغرام اللي غادي نديروه. هاتي ناخدو سكرين شوت باش نوريكم. درنا اكس سي input، هو هذا input. please enter number، donne-moi le nombre. الى if x égale 5 نقيطات. اش بغينا يدير؟ بغينا يبرينتي، يكتب لينا x égale 5. اولا كاين الاخرى هذه الى، وعاوتاني اولا if اولا x égale 8. بغينا x égale 8، بغينا يطبع لينا هادو. ناخدو هاد اللوين هذا، بغينا يطبع لينا هادو.
بغينا الى كان هذا يقولنا يطبع لنا بين اكس ايكال 8، ولا ما كان حتى شي حاجه تتشابه بغينا يطبع لنا نو ماتش فاوند، حتى حاجه ما لقيناها. هذا هو لوردينا، هذا هو لو بروغرام اللي درنا. اوكي نشوفوا دابا، نبركو على هنا باش نيكزيكيتيو البروغرام. طلب منا ان نومبر، نعطيوه ان نومبر، نعطيوه ان نومبر ماشي كيلكونك 89. نبركو على هنا، قلنا 89، نبركو على هنا، قال لك نو ماتش فاوند. اوكي، ولا عطيناه النمره 5 شنو غيعطينا؟ الا عطيناه النمره 5 نعطيوه النمره 5، قال لك اكس ايكال 5. سي لو بروغرام كي سيكزيكوت قبالتكم باش تشوفوا شنو تيدار. هذا هو لو كونديسيونيل. المهم عرفتوا هذه القضيه هذه، اجي نشوفوا الكتاب شنو قال. congratulations. المهم قال لكم بانكم وصلتوا لهاد البوزيسيون في الكتاب مهمه بزاف، و بلا بلا. كاينه واحد هنايا ويل لوك ات هادو ميك بروغرام. كاين ستيتمنت، سي كوا ستيتمنت بالفرنسي؟ باش نشوفوا. déclaration. كاين une autre déclaration، une autre déclaration تتسمى while loop. while loop هادي غنخدموا عليها دابا شويه. دابا وريتكم الاف ستيتمنت، غادي نديروا الوايل لوب دابا. اجي نوريكم الوايل لوب كي تتخدم. الوايل لوب تخدم بحال هكا، وايل 5 سي هذا سي ديفيرون. هذا لو سامبول هذا لو سامبول ça veut dire différent. هذا لو سامبول هذا وايل 5 is différent de نو اكس. هادشي خربقتو شويه. وايل اكس différent على 5 print x est différent de 5. صافي هادشي اللي بغينا بروغرام يديرو. غادي نديرو x هي الانبوت، x الانبوت هو هنا. غتعطينا هاد لا فالور غادي تدخل في x. الا كانت مختلفه على 5 غيكتب لنا هادشي، الا كانت 5 ما غيدير والو. الا كانت 5 ما غيدير والو. بلاتي شوفوا كي غيخدم هذا. print c'est différent. صافي هادشي اللي بغيناه يدير. 6 ها هو تيطبع، غيبقى يطبع غيبقى يطبع ما غيوقفش حتى نوقفوه حنا. علاش؟ حيت ما حد لا فالور ديفيرونت على 5
خصنا نديرو شي حاجه باش نوقفوه. كي غادي نوقفوه هذا ستون لوب تيبقى يرجع بحال دابا تيدير سي ديفيرون، تيرجع تيلقى لا فالور هي ديفيرون على 5 تعاود يدير سي ديفيرون تيبقى غادي. ستون لوب هانتوما شفتوها كيفاش خدمات. ولا درنا لا فالور بلاتي، الا درنا لا فالور هي 5 غادي يوقف 5 حتى هي. دار علاش دارها حيت 5 بلاتي 5 خصها تكون اونتر لي كيمي، اونتر لي كيمي 5. الا درنا لا فالور، الا درنا طبعوه هو عطانا 5 خصو يطبع سي ديفيرون. عرفتي شنو درنا؟ نكتبو شي حاجه هنا باش يبان لنا بان البروغرام سيكزيكوت. ما كتبنا والو هنا. input number input number نديرو 5. بروغرام فينيشت، بروغرام سي فيني ما دار والو حيت 5 طبعات ما برينتاش هذا وقف البروغرام. ولا درنا البروغرام درنا شي نومبر اخر 7 غيبقى يلعب يلعب يلعب. هذا تتسمى الوايل لوب. هذا ما كان. شنو اخر قالنا في الكتاب؟ هضرنا على الوايل لوب، condition statement. هاد لو سين هذا درناه، هضرنا على هاد لو سين هذا، سين هضرنا عليه فوالا. هضرنا على هاد لي ايكو ايغال و بلو غران كو ايغال موان غران كو ايغال هضرنا عليهم. هادشي هضرنا عليه. شنو اخر دار لي برك على هاد لا لوسون هادي؟ درنا الاف. هذا لوسون هادي برك عليها. حتى لوسون اخرى ونهضروا على الفور لوب. هضرنا على الوايل لوب وهضرنا على الاف لوب، على اف لوب والوايل لوب هضرنا عليهم بزاف. هضرنا على منزربوش بزاف. شنو هضرنا؟ علاش هضرنا اليوم؟ نسدو هذاك البروغرام. شفتو مازال تيراني التليفون سخن. خرج نتا وقف. اوكي نديرو هاد لا كولور هادي الزرقاء هادي مزيانه نغلظوها شويه. هضرنا على اف ستيتمنت ولا ديكلاراسيون، ديكلاراسيون دو بوين. تنديرو بروغرام ا اكزيكوتي مسائل ستيتمنت سي كيك شوز تيكزيكوتي هنا. ودرنا الوايل لوب حتى هي وايل ديكلاراسيون جوج نقاط وداكشي اللي خصو يدار. ودرنا هضرنا على ايغال اكس بحال دابا ايغال 5. هضرنا على بلوس على سوبيريور و ايغال. هضرنا على انفيريور و ايغال. هضرنا على ديفيرون. هادشي اللي هضرنا على الاف وايل هذا. ودخلنا فيه برينت حتى هو لا فونكسيون برينت لا فونكسيون انبوت. هادشي اللي هضرنا عليه في هاد النوبه هادي. لا بروشين فوا غادي نهضروا على بروشين فوا غادي نهضروا على فور لوب. فور لوب عقلوا عليها هادي لوسون 15. اوكي يلا شكرا على انتباهكم. حتى الحلقه الجايه ان شاء الله اللوسون الجايه ونعاود تعاود تشوفوا الفيديو ديالي. يلا بالسلامه عليكم.